يا زلمة لأيمتى بضل عم باكل بهادل من اهلي انا مشان ادرس؟ بس والله معهم حق، لازم ادرس، يعني انا ما عم بدرس ابدا. يا رب يا رب تنجحني يا رب. بس شلون رب العالمين بده ينجحني اذا ما عم بدرس؟ بس خلص لازم احط هدف قدامي. جد لك حمودي منا غير بعض انا وانت، لازم كل يوم ادرس 3 4 ساعات بدون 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 ما حدا يقول لي لحالي، ولازم ابعد عن كل رفقات السوء، حتى برا ال best friend لازم ابعد عنه. نو فجأتك مو بعرض اختك شلون؟ ما جابك لون انت ولا؟ جاي شو جابني؟ اخي شوف انت زلمة فاضي، انا زلمة بدي ادرس وما خرج، يفضح عرضك يا زلمة، الحاج تلهينا عن حياتي بقى. ماشي اتفقنا، حلو هالحكي، ما نحن لازم نتعب صاحبي لنوصل، الدنيا ما هي سهلة ابدا. ماشي وانا جاي ادرس، انت وجه واحد يدرس معي؟ إيه ليش ما ادرس يعني؟ بدرس ايه، انا ابوه وابو اخوه انا كمان. لا يا اخ، تعال اعلمك شلون الدراسة بتصير، امشي. طب ماشي اتفقنا، فوت فوت يلا فوت. ايه اخي شوف من اولك بدنا نقوم ندرس ونحط عنا براسنا وخلاص، حاج حاج لعب حاج له، عم نضيع حلقتنا PlayStation وجواكر، ايش بك؟ ايه والله العظيم عم تحكي درر يا اخي، والله لازم لازم ندرس، لازم نتعب، الدنيا ما هي سهلة مثل ما عم تحكي، بدها دراسة، بدها تعب. بدنا ناكل كتب اليوم انا وانت لازم نطلع حفظانين 3 4 مواد اقل شيء. بس اول شيء وين المكدوس لما بتعمله؟ البراد. ليش؟ شو بدنا ناكل؟ يلا يا عرض اختك بدها تاكل مكدوس بعدين تدرس؟ ندرس دون ما ناكل؟ حمار انت؟ هيك شلون هذا تستوعب؟ مخك ما بسطين انت عم تاكل مكدوس؟ انا عم اذا ما اكلت مكدوس ما بستوعب ابدا. قوم قوم، هي كم مكدوسه ونرجع. قوم قوم امشي. ايه اخي، ها هي مكدوس وطعميتك، ايش بدك هلا؟ عرض اختي امك بتعمل مكدوس ما حدا عمله. إيه خلص دروس انت دروس، انا بدي انام شوي وبعدين بفيق. احا شلون انت تنام وانا ادرس؟ ايش بدك فيني يا اخي؟ دروس انت، انا بدي انام. شلون ايش بدي فيك؟ انت هيك تكون نايم وانا قاعد عم بدرس؟ شو بدك تعيش حياتي؟ بحس حالي رخيص كثير على فكرة. لك هلا نام لك شوي، هي نص ساعة ما مطول والله، نص ساعة بس، نص ساعة مثل ما عم بقول لك جد. بس ربع ساعة بعدين نقوم ندرس. ربع ساعة اخي، ربع ساعة بس. الله يوفق، خلينا ندرس بعدين ننام. ربع ساعة بس، ربع ساعة. أنا لسه شو صرنا نايمين؟ يو برا. اخي ايش بك؟ يفضح عرضك، قوم صرنا نايمين 3 ساعات. يلا نص ساعة ثانية، نص ساعة كمان، قوم لا. قوم بعرض اختك خليني ادرس لك، انت عم تضيع مستقبلي انت يا زلمة، ايش بك؟ لك ايش بك؟ ابو والله نمنا كثير. ها شلون هيك بننام 3 ساعات؟ ما على اساس نص ساعة؟ ايش حيطمع في المكدوس سم؟ عرضكم. يو نعم ايش بدنا ندرس لندرس هلا؟ بنلحق بنلحق، بس اول شي لازم اشو ننزل نلعب لنا هلا دقين PlayStation على كيف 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 كيفك. شو دقين PlayStation؟ نخلص بعدين بكره بندرس، يعني ما بدها اذا تقول الساعة 9 الله. يعني بكره نبلش دراسة؟ بتحب تدرس دروس. وانا هيك عم بقول خلص اليوم راح كله، لانه بس جد اسمع مني ما بدك هلا، خلص اجلها لبكرة. بس اللي بخسر بجيب سينالكو للتاني. على سينالكو قبلاني. قوم قوم يا رب، قوم خدنا طريق. يا زلمة افتح عرضك، انا اجل من هالمحلات هي. ايش كان اسمك يا حمودة؟ عم بقول لي وندي من عندك بس الراسور نفتح البلوعة هاي. انا راسور؟ لو نجحانين بالبكالوريا مو احسن؟ مو انت بدك تلعب PlayStation يا ابن الحرام؟ الله يرحم زغر يا PlayStation. هات الراسور زعمت. طلع وين صرنا نفتح بليلي يفضح عرضك. طلع وين وصلتنا، والله يوجه لك الخير.